يلا اخوي يلا عيد يلا حبيبي يا علي يا علي يا علي لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله تعال توقف الباب رحم الله والديك. لسه مو بالله. طب جوا اخذ صور رحم الله والديك. قول يا علي. الله يبارك فيك. الله يلا